السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سنتناول درس جديد يتكلم حول أفضل 10 مواقع تعليمية مجانية، ولكن قبل أن نبدأ درسنا اليوم أدعوكم للاشتراك في القناة وعمل إعجاب للفيديو تشجيعا لنا. كي لا أطيل عليكم هيا لنبدأ درسنا اليوم. أفضل 10 مواقع تعليمية تقدم دروس ودورات مجانية باللغة العربية. انتشرت مؤخرا ثقافة التعليم الحر عبر الإنترنت، وذلك بفضل وجود العديد من المواقع التعليمية التي تتوفر على محتوى قيم ربما لا نجده في بعض الجامعات العربية ومراكز التدريب الموثوقة. لكن يبقى حاجز كبير بالنسبة لمستخدمي الإنترنت العرب للاستفادة من هذه المواقع التعليمية، وهو حاجز اللغة الإنجليزية، حيث يتوفر المحتوى في الغالب باللغة الإنجليزية. ومن حسن حظ المستخدم العربي أن عدد من رواد الأعمال والمؤسسات التفت مؤخرا لأهمية التعلم عبر الإنترنت، وهو ما ساهم في وجود عدد من المواقع التعليمية العربية التي توفر دورات تعليمية في العديد من المجالات مجانا. ومن أهم المواقع التعليمية العربية المجانية أولا أكاديمية التحرير. تسعى أكاديمية التحرير الغير هادفة للربح إلى تقديم فيديوهات تعليمية مبتكرة، وتقدم أكاديمية التحرير دروس مجانية عالية الجودة في عدة مجالات، منها الرياضيات والتكنولوجيا والفيزياء والعلوم الطبيعية والاجتماعية والصحة وتنمية المهارات. كما توفر دروس مجانية للمنهج الدراسي المصري في مراحل التعليم الإعدادي والثانوي. اثنان أكاديمية حاسوب. توفر أكاديمية حاسوب مقالات ودروس تعليمية باللغة العربية الفصحى في العديد من المجالات، وتركز على مقالات عالية الجودة في مجالات البرمجة والتصميم وإدارة الأعمال وريادة الأعمال والتسويق الإلكتروني والعمل الحر. كما تحتوي أكاديمية حاسوب على قسم خاص بالأسئلة والأجوبة. ثالثا منصة إدراك. وتتيح إدراك للمستخدمين تمارين تفاعلية وأنشطة تعليمية تساعده في تحقيق أهدافه التعلمية. كما توفر دورات تعليمية مجانية مثل رحلة في صناعة الأفلام مع نادين لبكي، ومبادئ إدارة الموارد البشرية والصحة النفسية للطفل وغيرها. وقد أبرمت إدراك اتفاقا مع موقع إيداكس التعليمي يتيح لها ترجمة العديد من الدورات التعليمية التي يوفرها الموقع إلى اللغة العربية. رابعا منصة رواق. توفر منصة رواق للتعليم المفتوح عشرات المواد التعليمية الأكاديمية مجانا في مختلف المجالات، في مجالات الاقتصاد والإدارة والتربية والتعليم والعلوم التكنولوجية والطب والهندسة والثقافة والتاريخ والأديان والعلوم. ويتم شرح المواد التعليمية المختلفة من خلال مقاطع فيديو صغيرة من خلال أكاديميين ومختصين عرب. خامسا منصة نفهم. خدمة تعليمية تقدم شروح مبتكرة مبسطة لمناهج التعليم الدراسي في مصر وسوريا والسعودية والجزائر والكويت من خلال مقاطع فيديو تعليمية مجانية مدتها قصيرة. وتوفر نفهم خدماتها أيضا من خلال أجهزة سطح المكتب وعبر تطبيقاتها للهواتف الذكية العاملة بنظام التشغيل أندرويد ونظام التشغيل iOS ونظام تشغيل ويندوز فون، وتحتوي على العديد من الفيديوهات التعليمية المتاحة. سادسا شبكة عبد الله عيد. شبكة تعليمية توفر دروس بالفيديو في البرمجة مجانا
وتعتبر من أفضل المواقع المناسبة للمبتدئين لتعلم البرمجة. ويحتوي الموقع على دورات تعليمية في كل من لغة جافا سكريبت و HTML وأندرويد والجافا. سابعا، عرب آين هو موقع متخصص في جمع وترتيب الدروس العربية المجانية، وهذه الدروس المضافة على موقع عرب آين ليس ممكن له، ولكن تم تجميع هذه الدورات من شبكة الإنترنت ومن مواقع الفيديو مثل اليوتيوب، وقد تم تضمين هذه الفيديوهات في الموقع من المصدر الرئيسي لها، ودائما يتم ذكر مصدر الدروس المضافة كي لا يحدث أي انتهاك لحقوق الملكية الفكرية. ويضم الموقع ثلاثة أقسام رئيسية، وهي: أولا، قسم علوم الحاسب والتكنولوجيا المعلومات، قسم المحاسبة وإدارة الأعمال والتسويق، قسم الجرافيك والديزاين. ثامنا، موقع كورسات. كورسات هو موقع عربي يقوم بجمع الكورسات المجانية المنتشرة على شبكة الإنترنت باللغتين العربية والإنجليزية في كافة المجالات الأكاديمية بشكل مجاني مع الحفاظ على حقوق ملكيتها لأصحابها، ويقوم بفهرستها بأسلوب بسيط وسلس لسهولة الوصول إليها ولتكون مرجع لكل طالب ومعلم. وهو أول مشروع مختبر المبرمج، ومختبر المبرمج هو فريق عربي من الأردن بدأ نشاطه على الإنترنت سنة 2015، يهدف إلى تطوير الويب العربي بإنشاء مشاريع وتطبيقات فعالة تقوم بحل بعض المشاكل التي تواجه المستخدم العربي، بالإضافة إلى مشاريع تقوم بإثراء المحتوى العربي على شبكة الإنترنت، كما تقدم خدمات البرمجية بشكل تجاري للأفراد والشركات. 9. أكاديمية ملتقى الدارين هو موقع يقدم دورات مجانية باللغة العربية في شتى مجالات العلوم، ومنشئ هذا الموقع هو جمعية الدارين الخيرية ومقرها مصر، ومن يقدم هذه الدورات هم متخصصون ومحاضرون متطوعون لتقديم هذه الدورات مجانا، ويمكن لأي شخص الالتحاق بهذه الدورات دون قيد أو شرط ومجانا. كما يمكن للدارس أن يحصل على شهادة حضور الدورات من أكاديمية ملتقى الدارين بشروط، وهي: يتم تقديم شهادات حضور فقط للدورات التي لا تقل عن عدد 6 محاضرات في الدورات التي مدتها تكون 12 ساعة فما فوق، ويشترط أن يكون الحضور 80% من الدورة على الأقل، واجتياز الامتحان والحضور أونلاين. 10. جامعة النجاح الوطنية هي جامعة فلسطينية بدأت مسيرتها عام 1918 بوصفها مدرسة ابتدائية، وكانت تستقطب الطلاب من أنحاء فلسطين جميعها ومن الدول العربية، ثم تطورت إلى كبرى الجامعات الفلسطينية. وتضم جامعة النجاح الوطنية قسم التعليم الإلكتروني ليساهم في تحقيق الغاية الأولى من غايات الاستراتيجية، وهي النهوض بالتعليم العالي وتطويره وتعزيزه في كل المجالات. وانبثق عن هذه الغاية مجموعة من الأهداف، ومن بين هذه الأهداف ضرورة توظيف التكنولوجيا في التعليم والتعلم، فلجأوا لخطة تطوير إدارة العملية الأكاديمية من خلال توظيف التكنولوجيا كوسيلة لتعزيز التعلم القائم، وعلى ضرورة تطوير الهيئة التدريسية وتعزيزها في هذا المجال. ولقد وضعت جامعة النجاح الوطنية جميع مقررات كلياتها على الإنترنت مجانا وللجميع، وعدد كلياتها 6، وهي: الطب والعلوم والتكنولوجيا والهندسة والصحة والمعلومات والزراعة والطب البيطري والعلوم الاجتماعية والاقتصاد وعلوم التربية وإعداد المعلمين. 11. دورات جوجل المجانية، والتي تقدم لك مجموعة متنوعة من المحتوى التعليمي المجاني المصمم خصيصا لمساعدتك على تنمية نشاطك التجاري أو بدء مسيرتك المهنية، ولديك حرية الاختيار بين المشاركة في دورة تعليمية كاملة
أو اختيار دورة معينة على حسب رغبتك. 12. موقع يودمي، ويعتبر موقع يودمي من أفضل المواقع التي تضم العديد من الدروس المجانية والمدفوعة وفي جميع المجالات، كما يحتوي على دروس باللغتين، اللغة العربية واللغة الإنجليزية. وسوف تجدون روابط هذه المواقع أسفل الفيديو. إلى هنا نكون قد أنهينا درسنا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.